ما كنتش موجود في ال stage الاخر معتز. stage نتاع ال match de qualification؟ اي. كنت مضروب. واللي قبله؟ اللي قبله c'était un stage، معناتها ما كنتش موجود، c'est des choix وكا. كان موجود معنا شكري الخاطري وانيس البوسعايدي في واحدة من الحصص، سالتهم على غيابك انت على ال stage، يقولوا حسب ما قالوا هكا معتز ما يتقيدش بالتعليمات. والله سوء تفاهم، سوء تفاهم. معناتها انا حكيت برشا من بعد معناتها مع سي شكري ومع سي انيس، صار سوء تفاهم ويحبوني بالقدا ونحبهم بالقدا، معناها ويحسبوني كيما صاحبهم ولا كيما ولدهم، وانا كيف كيف نوزر لهم كيما صحابي ولا معناها خواتي الكبار وكا، وصار سوء تفاهم وحكاية فارغة معناها. هل صحيح انك رفضت تلعب المنتخب الاولمبي؟ لا لا، jamais. déjà بالعكس، في اي stage كلموني نبدا موجود ونفرح ونحب نجي ديما، معناها ديما موجود شفت. bon، بديت تلعب فرنسا في l'équipe الاولى في ستراسبور، هكا بديت تلعب في ماتشات، نشوف روحك وليت في niveau اكبر من المنتخب الاولمبي؟ لا، jamais jamais. معناتها انا déjà تعديت ب toutes les catégories معناها في l'équipe nationale، مانيش باش نجي توا باش نقول لي المنتخب الاولمبي، alors que معناتها عندنا compétition importante، معناتها نلعبوا Coupe d'Afrique، فما اولمبياد، معناتها ما تجيش الحكاية اللي تحكي فيها. باهي، مش انا حكيته، هما حكيوا. لا معناتها.